أكدت السلطات المحلية لمدينة أزرو أن السيدة نعيمة التي تدعي بأنها حاملة لمدة 6 سنوات قد تم نقلها إلى مستشفى محمد الخامس بمكناس على إثر نوبة قلبية أدت إلى موتها، وقد وافتها المنية على الساعة 7 مساء. وقد أكد الأطباء المشرفون على مستشفى محمد الخامس والمشرفون على حالة هذه السيدة أنها ليست بحامل، وأن سبب وفاتها هو سرطان الكبد.